السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نلعب راح نسوي لعبة، وللحماس الزايد راح اخلي صديقي هم يسوي لعبة ونشوف ياها لعبته احلى، وراح نجربهم باذن الله. وانتوا كتبوا لي بالتعليقات يا هي احلى لعبة بالنسبة لكم، وراح اسوي لعبة وارجع لكم. Where, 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 where? طبعا هنا رجعنا جماعة، ندخل على الشخصية، ندخل هجوم يا جماعة. اقتل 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 اقتله. طبعا هذا ال map مالتي. موت موت، هذا الكبير، هذا الكبير، هذا الكبير، هذا الكبير، موت. طبعا يا جماعة، اكو شيء انا مسوي بال map اللي هو شنو؟ مكان سري للفوز، ما حد راح يتوقعه. okay، نجرب map صاحبي. المهم، طبعا يا جماعة رجعنا. يا جماعة، هذا ال map مال صاحبي قلت لكم عليه بالتعليق، يا بالتعليقات روحوا جربوه جربوه، ويجوز اترك لكم رابط قناته. سوى قناة حديثة طبعا، ناشر فيديو واحد او شيء. روحوا اشتركوا لها، لا، روحوا اشتركوا لها، بس ها مو بس هو، انا اريد like واشتراك يا جماعة، like واشتراك، اذا ما هو ما ارتاح يا جماعة، ما ارتاح اذا مو like واشتراك. المهم، انطب انطب، like واشتراك. يعني حق وايد قلت like واشتراك، بس راح ندخل يعني غريبين، بس like. وهاي الشخصية شو هيدا؟ طب شو هيدا؟ شو نسوي يا جماعة؟ يلا دوس. دخلنا دخلنا. ها، يمكن ما نفس البداية يا جماعة. فلش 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 فلش. ولك هذا منين قاعد يضربني؟ ولك ولك ولك، منين قاعد تضربني ولك؟ أعوذ بالله، منين هذا قاعد يضربني؟ ولك وسخ يا وسخ، موت موت وسخ. وين الوسخ الثاني؟ وين الوسخ الثاني؟ موت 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 موت، وسخين. يلا فجر البرج، فجر فجر، اقتل البرج. المهم، اي فجر البرج. طبعا هذا ال map، و like واشتراك، وقناة صاحبي تحت، ان شاء الله احط لكم رابط اذا تذكرت، بس قناة صاحبي تحت بالوصف اذا تذكرت. و bye bye.